صباح الخير. عندكم معايا اليوم الخدمة، يوم الاثنين. نمشيو ناخدو الطوموبيل دابا ونشدو طريق لبراتيسلافا، ندوزو النهار في الخدمة. هادي السبعة قل ثلث. قلت غادي نعاود لكم، ما عمرني هضرت لكم على الخدمة ديالي كيفاش، فوقاش، et cetera. اليوم غادي نشرح لكم ال plan كي داير. I wish I was somewhere else, far from my fear, anxiety, far from my weakness. I could be gone, gone, but I'm just afraid. I refuse to fix the problem, and I think I can carry on. You can lie, you can try, but you'd like to leave this feeling. We got to breathe, to dig, to live the life we are dreaming. It could go wrong, wrong, but I'm just a Stop. mess. نديرو ال plein ديال l'essence حيت ما عنديش. يبغي يعرف الثمن ديال ال plein بشحال؟ 57 اورو و35 سنتيم، والثمن ديال الليترو باورو و59 سنتيم. باش نخلصو c'est bon، درت l'essence. Donc اللي ما عارفنيش فين كنخدم، كنخدم في العاصمة ديال سلوفاكيا، واحد المدينة سميتها براتيسلافا، بعيدة عليا بواحد السويعه ديال الطريق. ما كنمشيش نخدم ديما من ال office، اغلبية ديال الوقت كنخدم من الدار. اليوم ما كنتش، سيمانه كاملة ما كنتش عوال نخدم من ال office، mais كنقلبوا على شي واحد جديد نزيدوه معنا في l'équipe. بغاوني نحضر l'entretien كاين اليوم، داكشي علاش غادي نمشي اليوم لل office على ود هاد l'entretien، ونكمل النهار كامل نخدم من تما ونسالي نرجع بحالي. عرفتش واش كتسمعوني مزيان حيتاش كاين autoroute دايزه من هنايا. انا دابا يلاه في الخرجه ديال المدينة اللي ساكن فيها نيترا، donc باقي لي واحد السويعه ديال الطريق، ما عندي الوقت غنبدا الخدمة حتى ل9. Je préfère نخرج بكري ونمشي بشوية عليا، نوقف ندير ال plein، فهمتيني. ديما كناخد من هنا قهوة، mais هاد المرة هادي كرشي شوية مريضه هاد الايامات، ما كنشربش القهوة. يلا نمشيو نشدو الطريق et نخدمو شوية. ايوا. You must be lonely, but you could be crazy if you keep looking down. Don't you cry no more, no more. Tears is in my eyes. وصلت الخدمة ديالي واحد 200 متر. البلاصة فين كاين ال office صراحة زوينة بزاف، حيت جات مع الخرجة ديال l'autoroute، donc ما صعيبش عليا تنخرج من l'autoroute انا في الخدمة. عاوتاني فاش كنسالي تنخرج من الخدمة انا في l'autoroute، هذا avantage زويون. Donc ما تنسوقش وسط المدينة بزاف، ما تنوحلش في les embouteillages بزاف، من غير لا كان شي embouteillage ديال l'autoroute. وحتى البلاصة calme، جات قدام الدانوب. ما عرفتش واش نوريكم ولا ما نوريكمش فين كنخدم، زعما ال office غنوريكم. فاكي هنايا كاين انا ال office ديالي شاف هاد الزنقة هادي، تنطلع مع هاد الزنقة، ولكن الكراج خصني نمشي هكا وندخل من ليه، sinon الا تمشيت على رجلي تنطلع مع هاد الزنقة هادي. وهاد البلاصة كاملة فيها ال offices، كل عمارة كتلقى فيها بزاف ديال الشركات مشاركين في هذيك العمارة. تما كاين الدانوب، يعني شي مرات فاش كيكون الجو زوين تنقطع الطريق للدانوب وتنمشي نتغدى في شي بلاصة قدام الواد. عندنا parking في ال office فابور، ولكن البلايص ماشي illimité، حيت كل شركة كتكري واحد العدد ديال البلايص من العمارة. شي مرات كنكونوا كثار بينا اللي باغيين نجيو نخدموا من ال office، donc هاد ستة البلايص ما تيكفيوناش، خصك تريزيرفي البلاصة ديالك. وانا اليوم ما كنتش عوال غادي نجي نخدم من ال office، donc ما ريزيرفيتش. فاش من بعد. قالوا لي واش نقدر نجي اليوم. كان كلشي مريزيرفي، donc انا ما كانتش عندي بلاصه. جيت في الصباح، لقيت واحد البنت مسكينه خلات لي البلاصة ديالها، لقيت مخليه لي message: نهار الاثنين تقدر تاخذ البلاصة ديالتي. Donc مشيت دابا، هبطت كنقلب على البلاصة اللي كانت هي مريزيرفي باش نحط فيها الطوموبيل ديالي، نخدم الخدمة ونتقاشى معكم من بعد. هادي شي 10 وشي لعيبه، خديت واحد la petite pause باش نهبط، عندي واحد اللعيبات خصني نفكر فيهم. مبغيتش نبقى جالس في ال office حيت ما عندناش شي لعيبه، شي تيغاس ولا شي balcon. Donc du coup بغيت نخرج شوية على برا ونفكر في هاد اللعيبات هادو، نبلانيهم على خاطري ونعاود نطلع نكمل le travail. السؤال اللي بزاف ما كرهوش يعرفوا الجواب ديالو هو: واش كيعجبني نجي نخدم من ال office ولا تنفضل نخدم في الدار؟ الجواب ساهل، تنفضل نخدم من الدار، ولكن مرة مرة تنبغي نجي لل office، وفاش كنجي لل office كيعجبني الحال، زعما ما عنديش مشكل مع ال office. غير هو الدار ما تنشدش الطريق، ما تنضيعش المازوط، فهمتيني، تنفيق وتنبدا الخدمه، والنهار كامل انا في الدار. كنسالي عاوتاني، غير كنسالي نقدر نخرج نمشي ندير شي حاجه، ما خصنيش نضيع الوقت في الطريق باش نرجع للدار. Donc ça dépend، ولكن كما قلت لكم، فاش كنجي لل office ça me dérange pas، ما تنحس براسي مرتاح، تنخدم مزيان، تعجبني الحال. Donc بجوج بهم زوينين and I'm grateful انني عندي la possibilité نخدم من الدار فوق ما بغيت. انا كنختار فوقاش بغيت نخدم من الدار، فوقاش بغيت نخدم في ال office، شحال من نهار بغيت ندوز في الدار، شحال من نهار في ال office. عندي الحريه، و en même temps عندي la possibilité انني نخدم في office زوين، كلشي فيه زوين، نقي، الناس اللي خدامين معايا كنتفاهم معاهم et cetera. دابا قبل ما نرجع غادي نمشي ناخذ شي لعيبة من هاد ال supermarché. فين هو شي بلاصة هنايا كان supermarché ناكل شي حاجه؟ هاد الايامات كرشي كضرني ومخربقه، ما كنقدرش ناكل اللي بغيت، خصني شي حاجة ناشفة ما فيها لا ملحة لا والو. انت مبغيتش نضيع فلوس بحال هاد الماكلة هادي اللي ما فيها حتى مذاق. اشنو خديت في الاخر؟ Crackers، crackers والما، هادشي اللي كناكل هاد ال3 ايام اللي دازو. نمشي نرجع دابا لل office عاوتاني، ومع داك 12 ناخذ pause déj ونعاود نهضر معكم، نشرح لكم شي لعيبات. ما كنبغيش نصور في الخدمة حيت it's not professional bro. كرهتش نسكن في شي دار بحال هادي، عرفتي، مع الدار مع ال office هو. ولكن عرفتي بشحال؟ 1500 اورو الفوق. غادي 5 ديال العشيه، باقي لي واحد نص ساعة ونسالي الخدمة ديالي. كلشي الناس اللي خدامين معايا مشاو déjà بحالهم، donc بقيت بوحدي في ال office. ماشي هذا اول office كامل، هادي غير ال team ديالي، وكاين مازال teams اخرين. Office pas mal كبير شويه. الجو كاين الصهد، ولكن الجو مزموت. من اخر مرة هضرت معاكم رجعت خدمت، موراها مشيت تغديت، كليت واحد الزلافه ديال الروز بيض، ورجعت عاوتاني كملت الخدمة ديالي. ما درت شي حاجة زعما spéciale، غير الخدمة الخدمة الخدمه، شوية ديال التفكير. عندي واحد ال projet جالس كنفكر فيه، connexion، فهمتيني، كنشد التليفون شوية فاش ما كيكون ما يدار. اليوم نهار مفوه، كاينش بزاف ديال الخدمه، donc c'est bien. يلا نمشي، تنعاود نتلاقى معكم فاش نسالي dans 30 minutes. واو، 5:30 ساليت، بقيت غير انا بوحدي في ال office كامل. ندير لكم واحد الدورة خفيفة ظريفه. هذا هو ال office ديال ال team ديالي، هذه كوزينه، meeting room رقم 1، صغيرة، the small meeting room. هذا ال office ديال CEO ال boss، هذا ال office ديال sales، وهادو libraries ديالنا فين عندنا الكتوبة تنحطوهم. والسيمانه اللي فاتت جبت لهم PlayStation 4 وشي فيفات باش نلعبو وندوزو الوقت. باش نضرب واحد الليلة في الثلاجة نشوف واش كاينه شي حاجة تتكال، حيت فيا الجوع ولكن كاين غير الكحول. نهبط ال restaurant تحت ناخد شي شوية ديال الروز عاوتاني ناكلو حيت فيا الجوع. Goodbye office، see you in 3 weeks. And yep، كيستو مع 4. Réception هنايا ما كتحملنيش، عرفتي؟ بنادم اللي ما عندوش معاك، عرفتي؟ ديما مغوبشه، كتشوفني كتغوبش، تقول لي. او غنمشيو دابا للطوموبيل، في الناس، في الجوع، ما بقيتش شربت قهوة هادي واحد السيمانه، راسي كل نهار تيحرقني. Tretie podzemné podlažie. خصني نضرب شي تحسين انا هاد الشعر هذا ولا تيبان في شكل. Parking غنلقى راسي بقيت غير انا، لا كاين حتى الطوموبيل ديال ال big boss، ما عرفتش فين مشى حيت ما كانش في البيرو، ولكن كاين الطوموبيل ديالو هنايا. هي الطوموبيله ديالي انا كتسناني، الغزالة الفنه. Let's go home, ladies and gentlemen, let's go home. عندي واحد السويعه ديال الطريق الا كانت الطريق خاوية ما عامراش بزاف. I have no idea واش غتكون عامرة ولا خاويه. دابا حتى غنخرج من ال parking عاد غنكتشف، يا غنتصدم بشي صنطه ديال الطوموبيلات، تما غنعرفها قضية خامجه، soit ما غتكون حتى شي طوموبيله and that means الطريق مزرحه. So far الطريق مزرحه. شتي ملي ما كنوحلش في الخرجه ديال ال parking، شي مرات راه كيكون صاحبي الصف في الخرجه ديال ال parking ديال الطوموبيلات. باش ما كنوحلش في هاد الخرجه ديال ال parking راه لاباس. شكون اللي بحالي واخا كيكون عارف الطريق تيدير GPS في الطوموبيل؟ عارف الطريق بالضبط، فهمتيني؟ ما محتاجش كاع ال GPS، ولكن كنديرو غير حيت كاين خدموه. هاد الضو الخضر هذا ديال الخرجه ديال ال office، وصاحبي شحال طويل الضو الحمر. انا ماشي الخضر، الضو الحمر، عرفتي شحال طويل؟ اطول ضو حمر اصاحبي كاين. قبيلة وانا واقف مازال. الخدمة هادي بديت كنخدمها هادي دابا واحد 4 شهور. كيفاش لقيتها؟ باتريتسي اللي لقاتها ماشي انا. واحد النهار جالس ما ليا ما بيا، وكنا في داك la période كنت في congé parental، donc ما كنتش كنخدم، وكنت باقي عندي contrat مع امازون. فاش غيسالي ال congé parental ديالي اللي كانت فيه واحد 7 شهور غادي نرجع لامازون. ولكن قبل ما ناخذ ال congé parental، زعما فاش كنت كنبلاني وكنوجد لهاد ال congé parental، كنت عارف باللي ما باغيش نرجع لامازون. امازون c'est fini. باغي soit ندير هاد ال content creation، وهذا كان هو ال plan A ديالي صراحه، هو انني نعيش زعما من هاد les vidéos هادي. وكنت داير بحساب هذيك la période، زعما كنت كنقول راه غادي نبدا تندخل فلوس من هادشي، ولكن ما كاين لا فلوس لا والو. Donc فاش قرب يسالي داك ال congé parental ديالي بديت كنقلب على خدامي، و دفعت بزاف ديال البلايص وما كانوش كاع تيجاوبوني، ولا فاش كيجاوبوني هنا صراحة كيجاوبوا comparé زعما للمغرب. المغرب تتصيفط، الا كان لا ما تيجاوبوكش. فاش كنت انا تنخدم في المغرب ولا كنت تندفع الخدامي في المغرب، soit تيعيطوا ليك زعما، soit تيجاوبوك يعيطوا لك l'entretien، soit ما كيجاوبوكش كاع. هنايا au moins كيجاوبوك بلا. وكنت كانوا كيوصلوني بزاف ديال les emails فيهم لا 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 لا. صافي، واحد النهار جالس صيفطات ليا باتريتسيا واحد l'offre كانت ديال هادو، وباقي عاقل فاش شفتها قلت ليها ما بانش ليا فيهم، فهمتيني؟ غتكون ها شي حاجة ماشي تا اللي ما بانش ليا فيهم. قلت لي غير دفع، ما خاسر والو. دفعت، وإلا بقيت عاقل داك الوقيته كنا في المغرب، وهما je pense حاولوا يعيطوا ليا في الرقم ديالي ديال سلوفاكيا ما كانش خدام. عيطوا ليا النهار اللي كنت مسافر فيه، النهار اللي كنت شاد فيه الطريق من المغرب راجع بحالي لسلوفاكيا. في داك النهار فين عيطوا ليا كان التليفون ما شادش. وفاش وصلت لسلوفاكيا في العشية لقيت SMS فيه راه حاولنا نعيطوا ليك. الا كنتي toujours intéressé نعاودو نتعايطو زعما. لا غد ليه صيفط message، جاوبت على ال message ديالها، قلت ليها راه كنت مسافر، نقدروا نهضروا اليوم كاع. صافي درنا appel vite fait، خفيف ظريف. مشيت دوزت l'entretien. مورا عاودو عرضوا عليا، قالوا لي بغيتي تجي دوز، بغيناك زعما تجي دوز معانا النهار، تشوف كيفاش داير ال office، تشوف الناس اللي خدامين كيفاش دايرين، تشوفنا كيفاش كنخدمو، كيفاش، فهمتيني، تشوف كلشي، دوز نهار بحال راك خدام هنا باش تشوف واش عجبك هادشي ولا ما عجبكش. قلت لها OK. جيت دوزت معاهم نهار. فاش صافي ساليت كنت غنمشي بحالي، خلصوني في هذاك النهار 50 اورو. وداك الوقيته راه مازال زعما ماشي sûr واش غادي نخدم تما واش ما غنخدمش تما. المهم خلصوني على داك النهار، حيت فهمتيني هنا تيقدروا الوقت ديالك. دازت واحد اليومين بحال هكاك، عاوتاني عيطوا ليا. صافي هي فين قبلوني. وفي داك ال job search، في داك البحث اللي كنت كندير كنقلب على خدمه، هادو كانوا اول وحدين زعما جاوبوني positivement، اول وحدين غادي يعيطوا ليا l'entretien، وهما اللي خدمت معاهم، فهمتيني. صافي بديت كنخدم. داك الوقيته كانت عندي formation، كان فيها واحد 3 ديال السيمانات، كنت كنمشي وكنجي كل نهار. كانت قاصحة الصراحة داك الوقيته. الا شي مره، فهمتيني، كان فين نبات راه كنبات، mais الاغلبية كنت كنمشي ونجي. سالات la formation، بديت كنخدم من الدار. ودابا كنمشي، فهمتيني، تندوز واحد جوج سيمانات خدام من الدار، كنمشي نهار ولا يومين، فهمتيني، عاوتاني دوز واحد جوج سيمانات من الدار ولا ثلاثة، وسير عاوتاني واحد النهار ولا يومين بحال هكا، فهمتيني، شوية هنا شوية لهيه. ما انا ديما من الدار، ما انا ديما في ال office. وكما قلت لكم قبيلة هذاك ال mix ما بين شوية ديال الخدمة من الدار وشوية ديال الخدمة من ال office صراحة زوين، عنده حلاوته، حيت الخدمة من الدار 100% جربتها وتتمل، تتمل صاحبي. ديما انت جالس في الدار، ما تتلاقاش بناس، ما فهمتيني، حتى العلاقات ديالك مع الناس اللي خدام معاهم ما تتشوفهم ما تيشوفوك، يعني تيكونوا دوك العلاقات بشكل. وجربت حتى الخدمة ديما من ال office وديما غادي جاي، فهمتيني، وتضيع لك الوقت في الصباح باش تمشي للخدمه، تضيع لك الوقت في العشيه، نهار كامل وانت في الخدمه، تيطلعوا لك دوك الناس اللي خدام معاهم في راسك. donc بجوج بيهم عندهم les inconvénients ديالهم. هذا ال plan ديال تخدم شوية من الدار شوية من ال office واعر اصاحبي. انا بالنسبة ليا واعر، جربت دوك الجوج ديال les alternatives وهذا هو الواعر فيهم. واعر حيت انا اللي تنختار، كون ما كنتش الصراحة كنختار فوقاش نقدر نخدم من الدار فوقاش نقدر نخدم من ال office، محال واش كان يكون واعر بحال هكا. هو واعر دابا بحال هكا حيت انا اللي تنختار فوقاش بغيت نخدم من الدار فوقاش بغيت نخدم من ال office. الحاجة الوحيدة اللي ما كنختارش هما النهارات فوقاش غنخدم، حيت تنخدمو اثنين الجمعه، ما عندناش السبت ما عندناش الحد وكذا، اثنين الجمعة السبت والحد كلشي week-end. وال shift اللي غادي نخدم تا هو ما كنختاروش، حيت عندنا soit كنبدا مع 8 نسالي مع 4:30، soit كنبدا مع 9 نسالي مع 5:30، وداك الشيء rotatif. يعني هاد السيمانة نبدا مع 8، السيمانة الجاية نبدا مع 9، و soit بديت مع 8 ولا بديت مع 9، انا بالنسبة ليا ما كاينش واحد الفرق كبير، نبدا مع 8 ولا نبدا مع 9، pour moi c'est la même chose. ساليت مع 4:30 ولا ساليت مع 5:30، exactly the same thing، ما عنديش مشكل. ولكن. من غير هادشي كنحس بداك الحرية ديال نختار، فهمتيني؟ هاد السيمانة بغيت نخدمها من الدار، السيمانة الجاية بغيت نخدمها من الدار. غير هو خصك، فهمتيني، ما تعيقش، ماشي دائما انت خدام من الدار، مرة مرة اجي ضرب طليله. والصراحة دوك الايامات اللي كنمشي فيهم لل office والله ما كنخدم، la productivité ديالي تتهبط في هذوك الايامات، حيت فهمتيني كتمشي باش تجمع، تمشي تصاوب قهوة كل شويه، فهمتيني، ديري لك la machine ديال القهوة فابور، كل شوية انت غادي تشرب قهوه، كل شوية انت كتهضر مع شي واحد، انت غادي دير اتاي، انت غادي تاكل، مع كاينين حتى les fruits تما، و كل مرة شي واحد جايب شي كاطو، جايب شي لعيبه. donc فهمتيني ما تخدمش في هذوك الايامات، c'est plus غير كتمشي تلاقى مع الناس اللي خدامين معاك، تهضر معاهم، تحيي دوك العلاقات، تحسن من دوك العلاقات، ويشوفوك وتشوفهم وصافي. donc yeah، الحمد لله على هاد الخدمة هادي، وهادشي اللي كاين. l'autoroute ça va، مفوهه، كاينين الطوموبيلات ولكن مفوهه. من قبيلة مازال ما وقفتش حتى شي زحام، الله ما نوقف حتى شي زحام. وهذا هو ال vlog ديال اليوم les amix. غادي نمشي دابا للدار، ندخل ناكل شي حاجه، بحال والو نديرو شي خريجه، نتمشاو شويه، نطلق موسيقى، نتموسق مع راسي، ونتلاقى معكم في le vlog الماجي. تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم، bisous.